سلام دقنا هبلي كمي كانيهم بيتسب نهو قحتا يوتيوب channel كلهم ببزالهم وخميل لهم دحان ديكم مبار لهم عندي بخالي فيديو تمليسة متقنيهو نايلهم عندي فيديو دمو نايتهم كيك يحيزلكم متقزلهو بتعم قليل زهونا سرارحة اسكع موداتا مسايد سنحو ነዛ ናይ ጾም ኬክና ንምስራሕ ድማ ብመጀመርታ ዘሌና ነገር ጸባ እዩ አልመንድ ጸባ እየ አነ ኣብዛ ዳልየ ዘለኹ ተፈላለየ ዓይነት ናይ ጾም ጸባታት ኣለው ኦትስ ሚልክ አልመንድ ሚልክ ዝደልኽኖ ጥቀማ ትኽእላ ኢኽን ብናይ ሻሂ ብርጭቆ ማለት እዩ ብትሪኦ ዘለኽን ክልተ ሙሉእ ናይ ሻሂ ብርጭቆ አልመንድ ሚልክ ተጠቂመ ኣለኹ ቀፂለ ደሞ ሽኮር ክጥቀም እየ ሽኮር በታናይ ሻሂ ማቂ እየ ተጠቂመ ዘለኹ ናይ ሽኮር ጣዕሚ እንድሕር ዘይፈትኽንኦ ትቕንስኦ ትኽእላ ኢኽን ማለት እዩ ካብኡ ፍርቂ ናይ ሻሂ ማንካ ጨው ሓደን ፈረቓን ናይ ሻሂ ማንካ ቤኪንግ ሶዳ ሓደን ፈረቓን ናይ ሻሂ ማንካ ቤኪንግ ፓውደር ገይረ ኣለኹ ማለት እዩ ካብኡ ቀፂለ ቫኒላ كتقام يمالتيو فانيلا خلط عينت فانيلا لو تدليخن باودر تدليخن تو بيست مالتيو كله حاجه ايو سو تو بيست كندز دلخنو زاكل طببيل كنت تقاما مالتيو قصيله دمو ابل سيدر فينيجر يزتقام زلخو انا كلته بتا مخدناس كلته طبطب طرح يزبلل زلو مالتيو كاو ابل سيدر فينيجر نزيت رخبا دمو لمين صميكن حنتي مانكا مغواريو مالتيو دحار أصبغ أبيلك حور إيه شكرون خلص كعز حق اللي مالتيو قتيلا بزي 4 كوبايا حروج فينو ويدما بلين فلاور أدالي لخو حزنعو أصبغ أبيله ندانفخو نافتو زدالنا يو صابان قالن كحاوسي مالتيو كاونشتن هاد خلطه مانكا زخون كون ستراتش جيرل له مالتي نشتن منتان تو كيكسي فركتكت كيبل يحجز يلي جن ياو كم زد الخنون السخن سو عنتو تتصابات ريخن اتخين كن اشتن اقولي لا نيره خي بزحني لا مالتي حزي ابزي ان اشتن وسخه بلا سو كلتا ناي مولو صابا اي دارغا تطقيمه مالتي دحاره صبا بيل حزي بماشين نخلته 3 دقائق هون اصبا بيل حبيره له ريدي هوين الليلو حزي أكل تخمقلي أنا نمنتعيو ودي كم سنة يصوم سلازلو سو نسو فانيلا كيك بزح يفوتنيو بزح جيزي شوكولات كيك يزفوتنا خلتيو خجورلو سلازدلخو إيه مالتيو دحار أبزين تاي تكملخو كاروت كيك سرح حسيبة زلخو الناس كاروت دمو أتصبع بيلا بماشين فحفيحي مالتيو كاو تافرقي أفتا فانيلا خجبرايه كاو تافرقي زغنسكوا دمو نشتن ويدما سوري كاكوا باودر كلتا مانكا زخون كحاوسو ليه مالتي نافتو فانيلا كيك زدالنايو منتان ناي شوكولات كلر كهلو منتان مالتي حزي كاكوا باودر بطعمي تنكر زبله طعم سلازلو نشتن بلعلي ازي فانيلا باودر يوسخل له منتان كومزي تطعمو بطعم حياليو كم نورمال شوكولات سلازي كونه مالتي كاو أصبغ أبيله أحبيريو كم تريو زلخن بقى نورمال شوكولات كيك يا مسيلة زلا حزي زين ناب كاروت تنسترفاني كاروت مالتيو كحاوسن ينافتو شوكولات كاو أصبغ أبيلنا نحبرو زين حزي ريدي جرينا لخو دحار منتان نافتو ناي كيك مبسلي مقلبات كم انتان كم تشوني ناب جوغي يزو قلبتو زلخو سو كلتا جوغا دالي ناب قلتين ايزي كون اللي منتان مالتي مقلبات كاو ناي كيكنا مبسلي زي ريدي جيرا لخو زي اي خطك املو معانتي اطبق ابيلا دما بزيت جيرا يغوار لخو منتان كي يحزل لي تزيد اللي خندمو تقرفو تخلى اخن جن بزح جيزي ياو زي نان ستيك سلازخونا من ما يخونني ولا زيت تزي قبرنالو دحار حزي تزدالنا يو كيك كافتو شوكولاتن كافتو فانيلان ندحاوسكو دارغا خمز زيبرا كيك جيري يلخو مالتيو كم تزولكو خن اتكارت كيك بزح جيزي يا بفانيلا اي زسرح جن انا شوكولات سغبركو منتان اب كلنا مالت ناخذنا طعم ننبين ندي حدا سب شوكولات يفوتو حدا سب فانيلا يفوتو anyways زي اكن امونغو
ንኩልና ተምፀናያ ማለት እዩ ከምዚኣ ገይረ ግልብጥ ኣቢለ ሬዲ ገይረ ኣለኹ በቃ ወዲ ኣለኹ ሕዚ ኦቨነይ ብ180 ሬዲ ገይረዮ ፀኒሐ 45 ደቂቃ ከይከፈትኩ እየ ኣብሲለዮ ማለት እዩ ከምዚኣ ኢላ ብጣዕሚ ድማ ፅብቕቲ ኮይና ወፅያትልና ኣላ ማለት እዩ ክትርእይዋ ኢኹም ብጣዕሚ ቀሊል እዩ ብፍላይ ችኩል ኢልና ክንሰርሖ ንኽእል ኬክ እዩ በተለይ ዓቐኑ ተፈሊጥክንኦ ማለት እዩ ኣነዚ ኬክ እዚ ንብዙሕ ግዜታት ሰሪሐ የፀም ክኸውን እንተለና እንዲያም ዓቐን እውን ንባዕሉ ምዕቃን ኣይፈትን ክሰርሕ ተለኹ ያው ዩቲዩብ ከምዚ ክሰርሕ ተለኹ ግን ንዓኸን እውን ምእንታን ክትጥቀማሉ እዩ ዓቐን ዝጥቀም ማለት ኢና ከም ትሪኦ ዘለኹን ብጣዕሚ ፅቡቕ ኮይኑ እዩ ወፅዩ ንሽተን ናይ ኬክ ናይ ፆም ኬክ ምዃኑን ካርኢ ይመስለኒ ቁርስ ዝበለ ቦታ ኣለዎ እዩ ግን ውሽጡ ብጣዕሚ ልስሉስ እሞ በቃ ስፖንጅ ኮይኑ ክጥዕም ኮይኑ እዩ ወፂልና ኬክና ማለት እዩ ያ ብሓደ ኮይና ክንቆርስ ኢና እታ ኬክና ውሽጡ ብደንቢ ገይሩ እዩ በሲሉ ያው ግን ኣነ ቀልጢፈ ንዓኹም እንታን ከርእየኩም ኢለ ትሪእዎ ኣለኹም ብትኩስ ኢና ንቆርሶ ዘለና ማለት ኢና ይኸው ክፅብቕ ናይ መጨረሽታ ብስሩ ካሮት ኬክ ክበሃል ተሎ ከምዚ ዘይጥዕም ዝመስለና ሰባት ሞክርዋ ብጣዕሚ ከም ክትፈትዎ ማለት እዩ ወደይ ንባዕሉ በቃ ሕዚ ካብ ሕዚ ጀሚረ ካሮት ኬክ ክበልዕ እየ ማለት ክዓ ዝጅምር ማለት ኢና እዚኣ ትመስል ነይራ ብጣዕሚ ኢዚ ብጣዕሚ በቃ ሲምፕል ዝኾነት ኣሰራርሓ እያ ኩልኽን ከም ትምኩራ ድማ ተስፋ ይገብር እየ ቴንክ ዩ ጋይስ እስካዕ መወዳእታ ምሳይ ፀኒሕን እዛ ቪድዮ እንድሕር ኢኽን ኣይቕኒለይ ብካሊእ ግዜ ብካሊእ ቪድዮ ድማ ተመሊስና ክንራኸብ ኢና ሰላም ቅንያት ባይ ጋይስ